بس ابو علي مشكلة، هل مال الجلوبات شوفه. إيه بس انت لا تودع الجلوبات، لا تودع الناس. احكي. اي والله السلام عليك. هسه الان ب 12، مو؟ ساعة الان ب 12:30، واحنا بجوار الامام موسى بن جعفر قاضي الحاجات ابو طلبه. السلام عليك يا ابو طلبه، السلام عليك يا باب الحوائج، ما خاب من تمسك به. اي والله اي والله، اللهم صل على محمد وعلى هاي الحركة مال الناس. اي والله هاي حركة، هاي الناس تبقى طبعا للسحور. اللهم صل. هذا فندقنا، فندق الرضوية، هذا فندقنا. شوف الناس اللي ورانا. اي والله، وهاي الناس اللي ورانا. كون عبرة دقيقة. ما في كان خاطر تنفتح؟ تتحمل هي.